ترللا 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 لا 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 ترللا. تعالي نلعب بالطابة. لحظة. هوبا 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 هوبا. آخ تعبت. وأنا كمان. تعالي ارتاح. اسمعوا اسمعوا، بدي أخبركم خبرية. شو هي؟ مرة ستي خبرتني وقالت لي اسمعي يا ستي، كان في ولاد زتوا زبالة بالبحر، قام طلع لهم ملك البحر وبلعهم. شو كمان؟ بس. إيه، ما في إلك مالة؟ ما بعرف. إلك مالة. اسمعوا اسمعوا، بدي أخبركم خبرية. شو هي؟ مرة جدي خبرني وقال لي اسمعوا يا جدي، كان في ولاد زتوا زبالة بالبحر، قام طلع لهم ملك البحر بلعهم، وزتن حشرات بشعة كتير كتير. ايه بس بس بس، بعدكن هيك بتصدقوا قصص وحكايات؟ اها، تعالوا شوف. شو عملتي؟ ما صار لي شي. ها تعالوا نلعب. يلا. ليكو مختلف. شو عم بيصير؟ شو عم بيصير؟ هما هما هو مش نحنا، مش نحنا كبينا زبالة بالبحر، مش نحنا، مش نحنا كبينا زبالة بالبحر، مش نحنا. ما تكذبوا، ما تكذبوا، بلا انتوا اللي كبيتوا زبالة بالبحر. ما صدقنا ملك البحر، مش نحنا كبينا زبالة بالبحر، مش نحنا. شو عم بيصير؟ لا مش نحن، لا مش نحن، مش نحن، لا مش نحن. وهيك غضب البحر وبلع الولاد وحولن لحشرات بشعة كتير كتير كتير، ورجع قذفن على شط البحر. ليكو كيف صرت صرصور، ليكو كيف صرت صرصور، كنت بنت حلوة، معقول هيك أنا صرت صرصور؟ وأنا كمان كنت بنت حلوة، صرت دبانة. ليكو كيف صرت بعوضة، ليكو كيف صرت بعوضة، كنت بنت حلوة وصغيرة، ليكو كيف صرت بعوضة. أنا مش فهمانة هالشي، كيف الإنسان بيتحول لحشرات؟ هلا شو بدنا نعمل؟ تعال نفكر. يلا. لقيتها. شو هي؟ نطلب من ملك البحر رجعنا أولاد حلوين مثل ما كنا. فكرة حلوة. فكرة حلوة. يا ملك البحر، يا ملك البحر، دخيلك رجعنا مثل ما كنا. وهيك رجعوا الأولاد مثل ما كانوا، وتعلموا درس كيف لازم يحافظوا على البيئة، ورجع البحر يعيش بأمان وسلام. وانتو كمان حافظوا على بحركن، بحر لبنان.